اوكي، يوجد لعبة مارد الأزرق. يلا نبلش. خلينا أول إشي الشخصية ندور على ندور على بندر. هل شخصية أنثى؟ لا. هل شخصية مولودة في العراق؟ لا. هل شخصية إثيوبية؟ نعم. هل الشخصية سمينة الجسم؟ نعم. هل الشخصية من أصول سعودية؟ نعم. هل الشخصية مشهورة براقي؟ الشخصية ذات بشرة سوداء؟ نعم. هل تعيش الشخصية في جيزان سعودي؟ أنا لا أعلم. هل هو نحيف؟ لا. هل تضع الشخصية نظارات؟ هل الشخصية يلعب ماينكرافت؟ دي خلينا نتذكر. يعني نعلمك لعبة شوي. هل الشخصية من مدينة جازان أم لا؟ هل الشخصية من البحر أو من السعودية البحرين؟ لا. هل شاركت الشخصية في سلسلة بندريت الخاصة بالماينكرافت؟ هي مؤسس بندريت هو الشخص. لا. الشخصية الأحياء سوداء تصور بالحياة. لا. هل تلعب الشخصية ماريك ميوكر؟ والله لا. هل الشخصية بيضاء؟ لا. هل الشخصية نحيفة؟ هل الشخصية أكثر من 5 ملايين متابع؟ نعم. هل تحب الشخصية تمييز؟ وش بعرفني؟ لا. لا أعلم. أنا لا. هل تزوجت الشخصية أكثر من مرة؟ أنا لا. هل تترى شخصية من كيف خطتها؟ لا. هل يعيش في المدينة المنورة؟ أنا لا أعلم. هل تسكن شخصية في عجمان؟ كيف شخصية يعيش في منطقة أبها؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية من مدينة حيفا؟ أنا لا أعلم. مشاعر مان يونايتد؟ لا. استمرار؟ نعم. هل تحترف الشخصية لعبة ماينكرافت؟ والله. هل شخصية مدير مكتب؟ أنا لا أعلم. هل قامت الشخص مدير مكتب من قصدهم إنه كان عندهم مكتب قصدهم؟ أظن هيك قصدهم. هل قامت الشخصية بتدريب شخص مشهور؟ تدريب؟ والله لا أعلم. هل تتصف الشخصية باللطف؟ من الممكن أظن. هل تطمح الشخصية أن تتزوج هوكاجي القرية؟ أنا لا أعلم. هذا طالب كنهان خلاص واضحة. لا. حط الاستمرار. بندريتا. الشخصية مذيع في قناة الحدث؟ شوي. أنا لا أعلم. هل رفقت الشخصية النبي موسى عليه السلام؟ شو بدي أنا مسيحي. هل الشخصية عندها زوجات؟ هل الشخصية على شكل أرنب؟ هل تعيش الشخصية في قرية ورقة الشجر؟ لا. لا. استمرار. هل الشخصية ممثلة هندية؟ لا. هل الشخصية تعتبر من هواة الأفلام؟ مش فاهم. لا. أنا لا أعلم.
هل الشخصية تحتصل على القارة الذهبية في الجزائر؟ لا. تعتبر الشخصية من أوائل قادة المقاومة في العراق؟ لا. هل مثلت الشخصية في مسلسل منتهى العشق؟ لا. هل تمتلك الشخصية قناة خاصة بالألعاب؟ كيف أنا أظن أنا يلا يلا هل تنفخ الشخصية في إلا البوق؟ مش فاهمة دي. أنا لا أعلم. هل الشخصية من سنغافورة؟ لا. هل الشخصية عضو من فرقة شايني؟ لا. شو شايني؟ شايني ذاك المشروب. هل لعبت الشخصية دور في مسلسل حفرة؟ أنا لا أعلم متى حدث هذا المسلسل. ريو نيشيكيدو؟ لا. نعم. قل لي سبب بنت. هل الشخصية من أصول مصرية؟ لا. هل الشخصية أمراض؟ لا. هل الشخصية علاقة بالفيزياء والكيمياء؟ أنا أعلم. هل يعمل في شبكة لا أعلم. هل مثل في مسلسل شباب المومبا؟ أنا لا أعلم. إيه؟ ممتاز أن تفكر. شخصية نادرة. شو شخصية نادرة؟ بس خد تقريبا 7 دقايق عليه بيه. لا شكرا. مين هلا نجيب مصطفى جيم أوف. في هناك شخصية تانية مصطفى. هل الشخصية ذكر؟ نعم. هل الشخصية مسلمة الديانة؟ نعم. هل الشخصية من الأردن؟ لا. هل الشخصية يوتيوبر؟ بالضبط. مشغل أمشح أدور حالي. في مرة دورت بهاللعبة على حالي ما لقيت. مشهورة القد. هل الشخصية من أصول سورية؟ لا. هل الشخصية مشهورة بسبب أوكي. هل الشخصية من أصل عراقي؟ هل الشخصية مشهورة بسبب نعم. هل الشخصية مرتبطة باللون الأحمر؟ نعم. بدا. هل والدة الشخصية فلسطينية؟ أنا لا أعلم. هل سبق للشخصية ألعب نادي مولودية؟ شو بعرفني. لا أنا. هل الشخصية من عائلة حواس؟ شو حواس؟ أنا لا أعلم. مصطفى الجمال. أوكي جاب مصطفى. نعم. كم أخذ معنا مصطفى؟ حلو. شوية ناخذ معنا. علينا. أوكي ألعب من جديد. أوكي هل هندور عن خلينا نفكر شوي. إيش في يوتيوبرز أنا دورت عليهم فما راح لكم. حدور على عشان هذا شخصية مشهورة أبو فلة. هاي آخر شخصية. لا ما تعرف أبو فلة. لا. هل الشخصية معروفة عن طريق الألعاب الإلكترونية؟ نعم. هل الشخصية لحية سوداء؟ ولا مش عارفة تقلع له اللحية؟ لا. هل الشخصية تعيش في البصرة؟ البصرة بالعراق؟ لا. هل الشخصية من أصل عراقي؟ لا. هل الشخصية تعيش في الكويت؟ أيوة. هل وصلت الشخصية إلى 10 مليون متابع على اليوتيوب عام 2020؟ خلني أتذكر. من كانت شخصية بيضاء؟ لا. هل الشخصية لديها 3 بنات فقط؟
أنا لا أعلم هل تحضر الشخصية لعب كرة القدم. أنا لا أعلم هل الشخصية علاقة بالأعمال خيرية في بلده. نعم. هل تخطط الشخصية حاجز 10 ملايين متابع على اليوتيوب؟ حاجة مش فاهم حقيقة. أظن نعم. الشخصية مولودة في العراق. أنا لا أعلم. كذا عجيبة. أبو فلاح جاب نصيبك والله. نعم. أو إحنا من قبل جبنا والله. وبس هيك كانت حلقتنا اليوم. إذا عجبكم تشتركوا أو تعليق حلو مثلكم. وصلوا الفيديو فوق فوق ال5 مشاهدات، فوق اللايكات، فوق 3 تعليقات حلوة مثلكم. أكيد حلوين. وبس يلا يعني اللي متابعين مش حلوين. بس يلا باي.